عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 1033، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية ومع المبدأ الرابع، وده يعني مقدمات لموضوع العدل والقسط المبدأ الرابع. وبنتحدث هنا، احنا تحدثنا في الحلقة السابقة عن الحكم بمعنى القوة. عايزين نعطي مثل بقى للمستبد اللي هو يحتكر القوة والسلطة. وفي القصص القرآني المثال الأوضح والذي تكرر كثيرا هو مثال فرعون موسى. فرعون موسى احتكر القوة. هو التاريخ المصري القديم بيقول لك ان دولة الرعامسة هي الدولة اللي هي كانت دولة حربية، وكان الفرعون هو قائد الجيش وإلى آخره. وده اللي كان في قصة فرعون موسى في القرآن الكريم. يعني القرآن يؤكد النزعة الحربي لفرعون وقادته الجيوش اللي كانت أقوى جيوش الأرض. ربنا سبحانه وتعالى يقول لك واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يقول عن صفة فرعون هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود، وقل فاتبعهم فرعون وجنوده، ولا فتبعهم فرعون بجنوده، ولا فأخذناه وجنوده. فارتباط فرعون بالجنود بأن هو القائد للجنود. وبرضه مش بس بكده، الجنود مش بس الجنود اللي هم الحربيين، لكن الجنود بتوع الأمن اللي هم يعني جمعوا السحرة من كل مكان وبتوقيت محدد، وكانوا موجودين في مكان محدد. يعني كان في بقى سيطرة على كل مفاصل مصر في ذلك الوقت. يعني بعث في المدائن حاشرين يأتوه بكل ساحر أو سحار عليم، يجيبوه في نفس المكان. وبعدين وأن يحشر الناس ضحى، يجي الناس طبعا الناس اللي هم المصريين مش لهم أي ذكر في القرآن الكريم إلا بين السطور يعني. فده تمام السيطرة وتمام التحكم في الجيش بتاعه، في الأمن بتاعه، وبالتالي متحكم في مصر. بعد كده ده اللي هو احتكار القوة. يصل به احتكار القوة بقى إلى أن هو يدعي الألوهية. يقول لهم يعني أنا ربكم الأعلى ما علمت لكم من إله غيري. وبعدين يقول لهم يعني، وده الكلمة اللي بقولها كل واحد مستبد في كوكب المحمديين، يقول لك ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. أنا بقول لكم اللي أنا شايفه، وده هو الصح. ده الأخ السيسي قالها، يعني قال لك أنا طبيب الحكماء وحكيم الأطباء، وكلام جميل جدا. كل واحد مجرد ما يتولى السلطة بتنهال عليه من الحاشية بتاعته صفات التعظيم وصفات كذا، وإن هو الزعيم الملهم. يعني ايه ملهم يا حسن افندي؟ يعني الذي ياتيه الالهام. يعني ايه هو الالهام يا حسن افندي؟ يعني ياتيه الوحي. يعني اذا بقى طب مين اللي بيوحي له؟ الله الله الله. اذا هنا بقى يعني بدايه التأليه. والاخ صدام عليه لعنه الله كان عامل نفسه 99 اسم. فهو يعني يسير المستبد في الكوكب المحمديين على طريق فرعون. وربنا سبحانه وتعالى جعل فرعون مثلا وسلفا للآخرين، ويعني جعلوا يعني كل الناس اللي زيه كدأب آل فرعون بيمشوا على طريقه، ولجعلهم أئمة يدعون إلى النار. فرعون مثل في هذا، مثل في احتكار السلطة بحيث يصل إلى الزعم بالألوهية، إما صراحة، هو طبعا كان بيعملها صراحة، لكن الفراعنة في عصرنا بيعملوها ضمنا. يعني بعد كده احتكار الثروة، والاثنين مع بعض. يعني قالها الخلفاء الفاسقون. يعني الأستاذ أبو بكر الزنديق لما جت بقى الثروات له من خالد بن الوليد وبتاع، وابتدى يخبي الثروات، فقتلوا عمر بن الخطاب ومعاه عبد الرحمن بن عوف ومعاه عثمان بن عفان إلى آخره. وده احنا قلناه في كتابنا المسكوت عنه من تاريخ الخلفاء الراشدين. واصبح يعني اللي هو يصل الحكم لابد ان هو يسيطر على الثروه.
والخليفة بقى هارون رشيد يشوف صحابة يقول لك يعني سيري حيث شئت فأينما تهطلين سيأتيني خراجك، يعني في أي حتة هتنزلي نطرة ونطرة هتطلع زرع، الزرع هيجي لي لأنه يملك الأرض ومن عليها. والأستاذ الخليفة أبو جعفر المنصور اللي هو جد الرشيد يقول يعني أيها الناس إنما أنا سلطان الله في أرضه وخليفته في ملكه وقد جعلني خازنا على أمواله. يعني أنا بقى الخازن على أموال ربنا وجعلني القفل على الأموال، عامل نفسه قفل يعني، إن شاء فتحني لإعطائكم وإن شاء أغلقني إلى آخره. يعني هو بقى اللي هو بيحكم الناس وهو ثروة الناس ملك إيده هو، وده اللي موجود لغاية دلوقتي. يعني ده اللي موجود حتى في مصر لغاية دلوقتي، إن الجيش هو اللي ماسك كل حاجة والناس بقت جوع مش مهم. يعني دلوقتي في زمن الكورونا، النهارده كام ولا النهارده كام؟ النهارده 23 مارس 2020 وكورونا تاكل الناس. مش مهم قوي عند السيسي الكورونا تاكل كذا وكذا، انه هو مهتم قوي ان ال 100 مليون دول يخسوا ويصبحوا، او يعني يصبحوا 20 مليون، يعني اللي هم يا دوب اللي يخدموه يعني، لكن هو يكون مضطر ان هو يتعب نفسه عشان خاطر كم مليون زياده، مش عايز. ده منطق الفرعون. فرعون بقى، فرعون موسى قال يعني ونادى فرعون، ربنا سبحانه وتعالى يقول ونادى فرعون في قومه فقال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. يعني هو ده مالك مصر يملك الأرض ومن عليها. ده نفس الكلام اللي تصرف على أساسه أبو بكر الزنديق وعمر وغيره وغيره، وتصرف على أساسه الخلفاء الذين آتوا فيما بعد، وتصرف على أساسه الجماعة الحكام المستبدين في الكوكب المحمديين، سواء كانوا هنا أو هناك، كلهم بتصرف على أساس أن ثروة الشعب دي بتاعته. ف يسيرون في هذا على دين فرعون. وبالتالي بقى احنا بنقول ايه؟ بنقول انه لابد من الوعي، ان انت تعرف ان هذا الحاكم هو حرامي. يعني انا كنت مره في لقاء مع، يعني لا يعني مضطر اقول هذا يعني، في مع عضو كونجرس كان مشهور جدا، وكان سمع عني وبتاع ودعاني ودعا ناس يسمعوني. ف يعني انا بتكلم، فبقول ايه رايك في السياسه بتاعتنا في الشرق الاوسط؟ قلت له يعني يو ار فيري نايف، انتوا ناس ساذجين جدا. فطبعا دي كانت صفعه للجماعه المحترمين اللي قاعدين وانا ما اعرفهمش مين يعني. ازاي؟ قلت لهم طبعا كنتوا بتتعاملوا يعني حكام وملوك الشرق الاوسط على اساس ان هم حكام وملوك. دول مش حكام وملوك، دول حراميه. انتوا المفروض انتوا يعني تتعاونوا مع الشعب مش مع من يسرق الشعب. هو يستعين بكم ويستقوي بكم وبياخد منكم اجهزه تعذيب وبيشتري منكم سلاح عشان خاطر يقهر الشعب، وفي نهايه الامر انتوا اللي هتخسروا. لابد دي بقى يو ار نايف، انتوا ساذجين في هذا. طبعا الكلمه دي ضيعت مستقبلي معاهم خالص. فاحنا بنرجع ونقول للتوعيه، لابد ان تعتبر ان الحاكم اللي هو بيسرق مالك ولا يعني يستأثر بالسلطة ويستأثر بالثروة، هذا حاكم ليس شرعيا. انا ما بقولش كده عشان خاطر تثور عليه، لكن انا بنقول الكلام ده ان احنا التوعية، احنا دايما شغلنا شغل سلمي، فالتوعية بتاخد وقت، تاخد جيل لغاية لما الناس يعني يكون عندها وعي، يكون عندها استعداد انها تضحي بنفسها. مش دلوقتي، لكن خلي التوعية تاخد مجالها مرة واثنين. التوعية ديت بيطلق عليها ثقافة الديمقراطية. ثقافة الديمقراطية يعني معناها ان الناس تصل الى مرحلة ان هي تقدر يعني تقيم حكما رشيدا وما يكونش فيه اي استبداد. بدون ثقافة الديمقراطية ايه اللي بيحدث؟ بيحدث ان الشعب ذاته شعب فاسد وشعب جاهل،
فبتنعمل له ديمقراطية فبيفسد الديمقراطية. وده اللي بيحدث في الدول في كوكب المحمديين، في العراق، في السودان، وهيحدث أيضا في الجزائر. الناس غير مؤهلة للديمقراطية لأن ما عندهاش وعي. فبيجي واحد بقى يعني سكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم، يجي واحد الناس توليه يبقى زي اللي فات، ويحتاج الأمر برضه ثورة جديدة وثورة جديدة. فإحنا مش عايزين كده، مش عايزين دماء تضيع هدرا. إحنا عايزين ناس يبقى عندها وعي. ونبدأ أولا بحرية الكلمة وحرية الدعوة وحرية الدين، وده هي طبعا مبادئ الشريعة الإسلامية. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم حصص قرآنية في قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. يعني لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.